ولا شحال كيديهم؟ يكون عنده 23 كيديهم على 20 عام non؟ كمال عنده 20 عام. لا، عنده 23. لا، عنده 20. ما عرفتش اختي، قال لي 23. لا، كي غير قالها، انا عارفة عنده 20. هو قلت له العسكر دابا. هكا كيما ما تقوليش ليا داو زعما حقاش مع البنات ولا شي حاجة، هادشي ما كاينش. مع البنات قالها اوبيرا، انا شفتو انا. non، هادشي اللي طاقيني فيه انا دابا اللي شفت. سير غير كذوب، بنادم ما عارف والو، غير كيهضر. ويلي على العسكر. ما عندوش 24، انا اللي شايفه وراقيه عنده 20. هاي عاوتاني غيهبلوني. هو 2003. ايه، عنده 20 عام. دايرين على برشا. ما عرفتش اختي ولا ما تعرفيش كنت تيقي دابا. ولا سكتو. هادي ديال العسكر جديدة تاني. كون غير تاوكا كيما تنتي. لا جحوني. انا هي اللي في الحرب هذا، الله يمسخير. كيما عرفتي فوقاش العشية كاملة ما ضحكتش. كتسني فيا الفيق مسكينة اختي انا راه. انا صيفط لك وجهي في الواتساب. ولا تشوفو دابا. شوفي غير انتي. نشوفو غير أنا. شوفي عينيا قداش ولاو. قولي شحال واحد مصوني ليا في الواتساب. ويلي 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 على الهبيلة. شفتي عينيا ما قداش نحلهم. بقى فيا انا واحد يكون عزيز عليا كيبقى فيا كيميتا. انا بقى فيا، ولكن انا تنقول زعما هادشي وقع غير اليوم، يقدر يكون غير سوء تفاهم، يقدر يكون غير ديك كيفاش نقولوا 24 ساعة، فهمتي؟ بقى فيا. parce que عرفتي علاش؟ مع الصباح كنت نهضر انا وياه مع 5 الصباح، مع 6 الصباح ياك كيميتا، وقلت له هادي، قلت له صافي انا نسوق في الطريق تنوصل نعيط لك. قال لي ما تقطعيش ما تقطعيش، هو مسكين يقول لي ما تقطعيش ما تقطعيش، وانا قطعت في الاخر. سمعت هادشي بقى فيا. اش كاين؟ شكون هادي يوسف عاوتاني؟ ايوا واش غادي نقول لك اختي، انا شوفي الحبس والسبيطار والموت وهادشي ما كنبغي حتى شي واحد، ما نكذبش عليك واخا ما نكونش كنعرفو، ولكن كان يكون عدوك صاحبتي عيب. ما نبغيش هادشي. دري دري. نتوما اللي كتستشفاو وكتضحكوا، دابا تشوفوا ربي اش غيعطيكم. يا القحبات كنشوفكم، يا الباترونات، يا المصنات، يا المدودات، كنشوف فيكم. انا بغيت ربي يعطيكم، الله ربي يعطيكم ان شاء الله شي مرض ما يداواش. يا الخنزات، المهاجر ولد القحبه. يلا اش غادي نقول لك اختي، شوفي خلي كل واحد ربي غيعطيه على قد قلبه. واحد غيعطيه ربي على قد قلبه، قد نيته. اللي كيبغي الخايب الناس غادي يعطيه ربي الخايب، اللي كيبغي الزوين غيعطيه الزوين. على نفسكم تتخلصون، وعلى نيتكم ترزقون لا تتخلصون. بحال. بحال كيتسنى. انا لطت اموري في انا ما كنعرفش. كيدها في اللي يضحك. آه يا ربي. على ذكركم ترزقون. استغفر الله. شنو احسن؟ عندي احساس بلي غدوه غيخرج. ايوا صافي، راه احساسك في محلي. والله حتى عندي احساس. ناري يا كيميتا، شوفي حيت ليا كامل هذه السيمانة ياكي، وكان يعاود ليا واحد الحلمة حلمها، اقسم بالله وإلا تفكرتها كيعاود عليا في واحد الحلمة حلمها، وانا قلت له كامل صافي صافي سير عاودها للطواليت، وبقى يضحك. شتي حنا ملي قلت حلمي شي حلمه ماشي هي، كيقول لك عاوديها في الطواليت، عاوديها في الطواليت. قلت له سير عاودها في الطواليت وبقى يضحك، اقسم بالله. وقلت له voilà واش غادي يصرا، وداكشي اللي قلت له هو اللي صرا. اشنو؟ المهم شنو قلت لي؟ دابا انت شحال فيك هضره، انت شحال من واحد كيتفرج فينا. ايوا غير هضري، ايوا ما نهضرش، لا ما نهضرش هنا. اختي انت مريضه في كرك، تتقولي لي كلمة وتتنسيني، تاني تعيطي لي في الواتساب وتقولي لي واجي نقول لك هذيك الكلمة، غنقول لك انا اين كلمة، وغنبقى عاوتاني نجبد هذا الموضوع كامل باش انا نوصل لديك الكلمة. اختي راه فيا الزهايمر، انا درتي فيا الزهايمر. فيك الزهايمر، سيري دخل l'hôpital رقدي تما.